زين، صار لكم كم سنة متزوجين؟ صار لنا 15 سنة. شاقي. والله. ما شاء الله، ما مبين عليك. اي لا، صار لنا 15، اي والله. زين، يعني صار يعني شوكت، يا سنة؟ 2006. 2007. 2007، 2006. تتذكر عيد زواجكم؟ اي، شو لا، 7/6، بعد ما يتذكر. زين، وعيد ميلادها؟ عيد ميلادها، والله ليش كذب عليك. اوقفي اوقفي، انا وياك، انا اجيب لك حقك يمي. ليش؟ هي الشهر الثاني. صار وياك 15 سنة. لا، الثاني، بس ما اعرف اليوم. ما ادري. ايه. والله انت راح تخسر هديه، ترى بعده راح يجي. عادي، هو بعد ما بقى شيء. عيد الحب وياها هديتي. هو لازم هن نخبط اثنينات. لا عيني، هم ناسيها ثلاث هدايا. اي، هي بعد ترى. اي. هسه هديتين لو ثلاثة تريدين؟ ثلاثة. انت ناسي اليوم؟ ولا لا. لا، براس سنة. عيد ميلادك، لانه يدري. مريم ما جتني هديه براس السنة، بس ما ليش تفاعلت وياك. هو بس للجهال ودوختهم وهيجي. لا تدافعي. يعني خطيه. لا، مو دوام، صار بدوام بيها، ما عسكر انا. خطيه. لا، انت المرأة العراقية بحكايتين، الثالثة بس. هو لازم، يعني مو مقصر ويانا، ما يعني خطيه اقول. الله يجي سركم، قهرتيني، سوي دا شوية خسرة بعد هدايا. مو هو يعني لو مقصر اقش ما يخاف، بس هو مو مقصر. الله يستر عليك. الله يسلمك حبيبتي. الله ويهدي سركم يا رب. والقلب. زين، هو ايش وقت عيد ميلاده؟ هو شهر الثالث، 8/3. اي صحيح. زين، اول هديه جتك من المدام تتذكرها؟ والله طت سوار هذا لابسه. قلادة، ودائما يعني قبل دائما. 15 سنة يعني؟ لا. لا، دائماً. فترة دائما. بعيد لا، بعيد ميلاده اخر لك شيء. اول هديه. ها، اول هديه. قلت لك اخر هديه. اول هديه جابت لي زنجيل وآية الكرسي. يعني اي. تتذكرها زين، اموره اي. تمام. اي لا. شوية هنا تمام، حلو، اموره تمام. زين، هو شنو اول هديه جابها لك؟ هواية يعني، ما اتذكر، بس هواية يعني. لا، بعد ادافع لك، لازم تتذكر. اي لا، هواية هواية، يعني ساعة، اتذكر زنجيل وقلاده. يحفظكم. اسالكم سؤال وانتم ردوا، منو الاحن بيكم بعلاقة 15 سنة زواج؟ منو كان الاكثر حنيه؟ اشروا واحد على الثاني، منو؟ اشر اشر، هاي تتباهى بروحك. اي لا، اني والله. انت الخيمة اللي بيها الحنيه. اي. هو اي. دائما يتنازل، انا شوية عنوديه شوي. صار لي ساعة دافع لك، هيك عنوديه، تنازل من البداية غير. يعني شوية اني ما اتنازل بسرعة، هو يتنازل. يعني شارع قلبك. اي، شارع قلبي. شارع قلبك لا. شوية شوية. نام راسا نتراجع، شوفوا خير. الله يسلمك. الله يحفظكم ويستر عليكم. عيوني، اني كلش فرحت لين شفتك، والله العظيم. فرحت من شفت هيك عائلة حلوة. حبيبتي تسلمين، عيون فدوى قلبك. الله عيون. تروحي مناسبتك وانت جميلة واحلى من العروسة.